السلام عليكم خوتي خواتاتي المتتبعين ديالي، تبارك الله عليكم. كنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم للقناة ديالي. وهذا فيديو جديد ان شاء الله غادي نشاركه معكم اللي هي جلابه بالسلهام ديالها، وكذلك غادي نشارك معكم قفطنات اخرين بالكروشي والراندا كذلك. المهم نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم يعجبكم. ما تنسونيش خوتي ب like زوين ديالكم وبتعاليق زوينة، ويلا نكملوا ان شاء الله الفيديو. نتمنى تبقاو حتى الاخير، ان شاء الله غادي يعجبوكم الموديلات. كما كتشوفوا هاد الجلابه هادي مخدومة بالراندا من القدام، فيها راندا بال gourmette بالعقيق بالزمرد، وفيها الضرس في القب وفي الكمام، الضرس ديال التاج اللي كيجي زوين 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 بزاف، وان شاء الله غادي نشاركو معكم. كما كتشوفوا ها هو القب بالقبيله ديالو او الشوشه. هذا هو السلهام اللي حتى هو جا من الحاشية ديالو القدام ودايره حتى الجهة الاخرى، هي هذه اللي كتشوفوا فيها، يعني داير بها هذاك الضرس ديال التاج اللي كيجي واعر واعر واعر، كيجي فن. صراحة جات جلابه بالسلهام يا سلام، صراحة في اللبسه ديالها جات واعرة مع هاد الطريزه هذه ديال الرباطي اللي كما كتشوفوا فيها رشيمه زوينة زوينة بزاف، وتبارك الله يعني بصحة مولاتها. كما كتشوفوا ان شاء الله نتمنى تعجبكم، واللي عجباتو يكتب لي commentaire ولا يقول لي كيفاش جاتو، واش عجباتو ولا ما عجباتوش. المهم قلت نشارك معاكم وهادشي اللي كاين. خليكم معايا يا احلى متتبعين حتى تكملوا ان شاء الله كل شيء حتى الاخير. وتظل بالقرآن عزا يشترى، أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا، إذ يلبسون التاج منك موقرا. وتظل بالقرآن عزا يشترى، أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا، إذ يلبسون التاج منك موقرا. وتظل بالقرآن عزا يشترى، أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا، إذ يلبسون التاج منك موقرا. وتظل بالقرآن عزا يشترى، أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا، إذ يلبسون التاج منك موقرا. وتظل بالقرآن عزا يشترى، أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا، إذ يلبسون التاج منك موقرا. والبدر يحكي ما سناء فاقه إلا ضياء الخاتمات محيرا، الخاتمات بنور ربي أنجم، ونقاؤهن من الأديم تحدرا، أنعم بثانية تسامى ذكرها بالخاتمات فحق أن تتصدرا، فلابنة التحفيظ أسمى منزل، وتظل بالقرآن عزا يشترى، أبنية التحفيظ أنت قدوة، فبقلبك القرآن صار محبرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا، وغدا يفاخر والديك بفرحة إذ يلبسون التاج منك موقرا، إذ يلبسون التاج منك موقرا. شكرا لكم على تتمة الفيديو حتى الاخير، ونتمنى يعجبكم هاد الموديلات هادو، خصوصا هاد الدرس ديال التاج اللي كيجي واعر واعر. هذا التاج يعني كبير كيجيب الزمرد. صراحة الخدمة ديالو زوينة وتا هي سهلة، ماشي شي حاجة صعيبة، وكيجي انيق بزاف مع الكوزه اللي كتجي وسط الثوب. حتى هي ان شاء الله نوريكم الطريقة ديالها اللي سهلة، وان شاء الله غتعجبكم حتى هي. المهم كنتمنى كلشي يعجبكم، ومرحبا بكم ونورتوني، والى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.